بيبدأ الفيلم في بيت شخص عراقي اسمه علي، وبيكون بيجهز نفسه علشان يصلي. وبعد ما بيبدأ علي في صلاته بيدخل عليه شخص مجهول وبيخطفه، وبعدها بيتنقل علي لمعتقل جوانتنامو، وبيكون في قطاع اسمه دلتا. وبنعرف ان القطاع ده مخصص للإرهاب المسلمين من بعد أحداث 11 سبتمبر. وبتمر 8 سنين وعلي لسه موجود في المعتقل. وفي يوم بيوصل مجموعة جديدة من الجنود للمعتقل، وبيتجمعوا كلهم قدام قائد الحرس واللي اسمه راندي. وبيبدأ راندي يدي تعليماته للجنود علشان يعرفهم طبيعة شغلهم في المعتقل. وفجأة بتيجي إشارة على جهاز اللاسلكي بتاع راندي، وبيعرف إن في معتقل اسمه إيهان خرج عن السيطرة وبيعمل أعمال شغب. فبيسأل راندي جنوده إذا كان في حد منهم عاوز يشارك في أول مهمة. فبيلاقي مجندة اسمها إيمي بترفع إيدها، فبياخدها راندي معاه علشان يجهزوا نفسهم للمهمة. وبيقول لها إن مهمتها هي إنها تسيطر على إيده الشمال، وهو وزمايله هيسيطروا على باقي أجزاء جسم إيهان ويكتفوه. وبعدها بيروحوا على زنزانة إيهان، وبيفتحوا باب الزنزانة وبيهجموا عليه. وبتحاول إيمي تمسك إيد إيهان، لكنه بيضربها ضربة قوية في وشها وبيعورها. لكن باقي زمايلها بيقدروا يسيطروا على إيهان وبيكتفوه. وبعدها إيمي بتكون في الأتوبيس اللي بينقلهم على مكان سكنهم، وزمايلها بيلاحظوا إن هي متضايقة بسبب اللي حصل، فبيهزروا معاها علشان يهونوا عليها الموقف ويخرجوها من حزنها. وبيجي الليل وإيمي بتكلم أمها علشان تطمنها عليها. وبنعرف إن إيمي اتطوعت في الجيش علشان هي مش حابة حياتها في مدينتها، خصوصا من بعد موت باباها، لأنها دخلت في حالة عزلة جديدة. وتاني يوم إيمي بيكون معاها كتب من مكتبة المعتقل، وبتلف بيها على المعتقلين علشان تشوف لو في حد منهم محتاج كتاب يقرأه، لكن أغلبهم بيرفض، لحد ما بتوصل عند زنزانة علي. وبنعرف إن علي هو أكتر واحد من المعتقلين مهتم بالقراية، وبيدي علي لإيمي الكتب اللي كانت معاه. وبيفضل علي يتكلم مع إيمي عن القراية، وبيقول لها إن هو قرأ كل الكتب اللي موجودة في مكتبة المعتقل. وبيسألها عن الجزء الأخير من سلسلة روايات هاري بوتر، فبتقوله إن هو مش موجود. وبتعرف إيمي من علي إنه بقاله سنتين بيسأل عن الكتاب ده ومحدش مهتم إنه يجيبهوله. وبيقول لها إن هو عاوز يعرف طبيعة شخص اسمه سناب موجود في الرواية، وعاوز يعرف إذا كان هو شخص طيب ولا شرير. فبتقطع إيمي كلامه ده وبتسأله إذا كان عاوز كتاب من اللي معاها ولا لأ. فبيبان على علي إن هو عاوز يسلي وقته بالكلام مع إيمي، وبيفضل علي يتكلم معاها وإيمي بتتجاهله بشكل واضح. وبيطلب علي من إيمي إنها تجيب له إزازة مية، ولكن إيمي بعد ما بتديله الإزازة بتتفاجئ إن علي بيرمي عليها فضلاته، وبيقول لها إن هو مش حيوان عشان تتجاهله وما تردش عليه. فبتتضايق إيمي من اللي حصل ده، وخصوصا إن كل المعتقلين ضحكوا عليها. وبعدها إيمي بتروح العيادة علشان تعقم نفسها، فبيشوفها الجنرال ريموند قائد المعتقل، وبيعرف اللي حصل معاها، فبتصعب عليه وبيطلب منها تاخد باقي اليوم راحة علشان تريح أعصابها، لكنها بتعرفه إن هي كويسة ومتماسكة وهتقدر تكمل نوبة الحراسة بتاعتها. وبتخرج إيمي من العيادة وبتكون رايحة تمر على المعتقلين، وفي السكة بتقابل راندي قائد الحرس، وبتعرف إن هو قرر يعاقب المعتقل اللي اسمه علي، وده عن طريق إن هو هيغير مكان زنزانته كل ساعتين، والكلام ده لمدة 3 أيام علشان يحرمه من النوم. وتاني يوم إيمي بتكون في حفلة مع زمايلها في مقر سكن الجنود، وبيكونوا كلهم مبسوطين وبيقضوا وقت جميل مع بعض، لحد ما بتدخل إيمي على أوضتها، وبتتفاجئ إن راندي بيدخل وراها وبيحاول راندي يعتدي عليها، لكنها بتقاومه وبتخرج بسرعة من أوضتها. وتاني يوم إيمي بتروح على قسم الملفات وبتدور على ملف المعتقل علي، وبتفتح الملف بتاعه، وبتعرف إن هو تعرض لعمليات تعذيب شديدة جدا، وعمليات التعذيب دي سببت له إصابات كتيرة. وبتعرف إن هو حاول يموت نفسه قبل كده، فإيمي بتفهم سبب عصبية علي وسبب انفعاله طول الوقت. وبعدها وفي وقت الغداء إيمي بتقعد مع واحد من زمايلها اسمه ريكو، وبتتكلم إيمي مع ريكو علشان تعرف رأيه في المعتقلين، لكنها بتتفاجئ إن ريكو مش مهتم بأي معتقل منهم، وده لأنهم بالنسبة له مجرمين وإرهابيين وبيقضوا العقوبة بتاعتهم. وبعد شوية إيمي بتمر على المعتقلين، وبتشوف علي في زنزانته وهو بيرسم رسمة جميلة جدا على ورقة صغيرة، وبتعرف منه إن هو بعد ما خلص قراية كل الكتب اللي موجودة في المعتقل بقى بيسلي وقت بالرسم. وبيحاول علي يدي الرسمة لإيمي كهدية منه، لكن إيمي بترفض تاخد الرسمة منه، فبيتعصب علي وبيرمي الرسمة، وبيعرفها إن هي لو خدت الورقة منه مش هيصيبها أي عدوى، وبيطلب منها تبطل تتعامل معاه لأن هو مش إنسان. لكن إيمي بتطلب منه يهدى، وبتعرفه إن قوانين المعتقل بتمنعها تاخد أي حاجة من المعتقلين. فبيهدى علي شوية وبيعتذر لها كمان على اللي حصل منه قبل كده لما ضايقها، وبيعرفها إن هو وقتها كان عاوز يتكلم معاها لأن هو حاسس إن هي مختلفة عن كل الجنود اللي هو قابلهم طول فترة اعتقاله. فبتقبل إيمي اعتذار عليه، وبتعرفه إن هي دورت في مكتبة المعتقل على الكتاب اللي هو عاوزه، لكن للأسف هي مش لاقياه. فبيشكرها علي وبيكون مبسوط من اهتمامها بيه،
وبيمر بعد كده 8 شهور، بيكون علي بره زنزانته وبيلعب كرة قدم، وبتكون إيمي مكلفة بحراسته. فبتحس إيمي إن علي بيحب ممارسة الرياضة وإن هو مستمتع جدا، فبتقوله إن هو لو بقى ملتزم وأطاع الأوامر هيقدر يمارس الرياضة في الصالة الرياضية للمعتقلين. لكن علي بيقول لها إن مش من حقهم يأمروه بأي حاجة، وإن مفيش حد في الدنيا يملك يتحكم فيهم، وإن هو اتولد حر وهيموت حر، عشان كده هو دايما بيرفض طاعة الأوامر. وبيقول لها إن هو عارف إن كلامه ده مش هيعجبها، لأن حياتها عبارة عن تنفيذ أوامر ما تقدرش تعصاها، وهتفتكر إن هو إنسان سيء. لكن إيمي بتقوله إن هو إنسان كويس جدا، وبيكملوا كلامهم سوا وبيفضلوا يضحكوا مع بعض. وبينده عليها راندي قائد الحرس، فبتروح له وبيبان عليه إن هو متضايق جدا من اللي بتعمله مع علي، فبيقرر يعاقبها بإن هي تروح على زنزانة واحد من المساجين علشان تنظفها، لأن هو غرقها في فضلاته. فبتقوله إن ده مش ضمن اختصاصات شغلها، ولكنه بيقول لها إن ده أمر عسكري وهي لازم تنفذه. وبالليل إيمي بتكون قاعدة في الكافيه المخصص للجنود، وبتكون متضايقة وصعبان عليها نفسها، وبيجي زمايلها وبيحاولوا يعرفوا منها اللي مضايقها، فبتحكي لهم اللي عمله راندي معاها، فبينصحوها تقدم فيه شكوى لقائد المعتقل. فتاني يوم إيمي بتروح مكتب قائد المعتقل وبتكتب تقرير بتقول فيه إن راندي قائد الحرس بيتعامل معاها طول الوقت بطريقة فيها تعنت. لكنها بتتفاجئ إن راندي قدم فيها تقرير امبارح وبتهمها فيه إن هي دخلت في علاقة صداقة مع واحد من المعتقلين. فبتحاول إيمي تدافع عن نفسها، لكن قائد المعتقل بيقطعها وبيعرفها إن الحياة العسكرية لها قواعد وقوانين خاصة جدا، وأول حاجة في القواعد دي هي طاعة أوامر القادة. وبما إن هي قبلت تكون واحدة من أفراد الجيش فلازم تنفذ أوامر قائدها، وتلغى أي مشاعر ناحية المساجين وما تحاولش تتعاطف معاهم أو حتى تتكلم معاهم. وبيقرر إنه مش هيعاقبها لأن هي لسه مستجدة، وإنه هيكتفي بنقلها لوردية الحراسة الليلية. وبعدها بيجي وقت الغدا، وبتكون إيمي قاعدة مع زميلها ريكو، وبتعرف منه إن في جندي زميلهم حاول يشنق نفسه، لكن الحبل اتقطع وزمايله قدروا ينقذوه. وهنا إيمي بتتأكد إن كلام علي كان صح لما قال لها إن كلهم هنا محبوسين في المكان ده، سواء كانوا جنود أو مساجين. وتاني يوم الصبح علي بيكون في زنزانته، وبيكتشف إن إيمي مش موجودة، فبيسأل عليها واحد من الحرس، لكنه بيقوله إن هو ما يعرفش عنها حاجة. وبالليل إيمي بتكون في وردية حراستها وبتمر على المعتقلين، وبتقف قدام زنزانة علي، لكنها بتتفاجئ إن هو بيحس بيها وبيصحى من نومه، وبيسألها عن سبب تغيير ميعاد الوردية بتاعتها، لكن إيمي بترفض تقوله السبب. فبيقول لها إن هو عارف إن ده أكيد عقاب ليها بسبب قربها منه، لكن إيمي بتغير الموضوع وبتسأله عن سبب القبض عليه في الأساس واعتقاله. فبيعرفها إن هو بيشتغل دكتور في الجامعة ومعاه الجنسية الألمانية، وبيقول لها إن هو ملوش أي علاقة بأي تنظيم إرهابي، وإن صحيفته الجنائية نظيفة. وحتى المحقق اللي كان بيحقق معاه كتب في تقريره إن هو بريء، لكن بدل ما يفرجوا عنه حبسوه هنا لدواعي أمنية. فهنا إيمي بتتأثر بقصة علي، وبتطلب منه إن هو يكون قوي وصبور، وأكيد هيجي اليوم اللي يخرج فيه من المعتقل لأنه هو مظلوم. وبعدها علي بيسألها هم في شهر إيه، وبعد ما بيعرف منها الشهر اللي هم فيه بيقول لها إن فاضل لها شهر وتسيب المعتقل وتروح مكان تاني، وده لأن الحرس بيتغيروا في المعتقل ده كل 10 شهور. وبيقول لها إن هي ممكن تقدم طلب وتكمل مدة خدمة تانية في المعتقل، لكن إيمي بتقوله إن هي تعبت نفسيا من تجربتها في المكان ده ومش عايزة تاخد مدة خدمة تانية فيه. وفجأة علي بيطلع شفرة كان مخبيها وبيحطها على رقبته علشان يموت نفسه، فبتترعب إيمي وبتطلب منه يهدى وما يعملش كده في نفسه. فبيقول لها إن هو خلاص زهق من حياته ومش قادر يستحمل العيشة في المعتقل، لكن إيمي بتقوله إن هو لازم يكون أقوى من كده وما يستسلمش بسهولة، ده غير إن مفيش سبب مقنع يخليه ينتحر. لكن علي بيقول لها إن في أكتر من سبب يخليه يعمل كده، لأنه حتى لو خرج من المعتقل حياته هتكون جحيم، علشان مفيش دولة هتقبل تخليه يعيش على أرضها ولا هيعرف يشتغل في أي مكان. وبيبص لها وبيقول لها إن هو عاوز يعترف لها بحاجة قبل ما يموت، وبيقول لها إن هو حبها. لكن علي بيتفاجئ لما بيلاقيها بتقوله إن هي كمان بتحبه، وبتقوله على اسمها بالكامل وعنوانها، وبتعرفه إن هي هتستناه لحد ما يخرج من المعتقل. فهنا علي بيحس إن حياته ليها قيمة، وبينزل الشفرة من على رقبته. فبتفتح إيمي جزء من باب الزنزانة وبتمدله إيديها وبتاخد منه الشفرة، وبعدها بيمسكوا هما الاتنين إيد بعض جامد وبيعيطوا بسبب الموقف الصعب اللي هما فيه. وبيعدي شهر وبتمشي إيمي فعلا من المعتقل، وبيكون علي في زنزانته، وبيجي واحد من الحرس الجديد وبيكون معاه كتب من مكتبة المعتقل، والجندي بيقف قدام زنزانة علي وبيسأله إذا كان عاوز كتاب علشان يقرأه. فبيلاحظ علي إن الجزء الأخير من سلسلة هاري بوتر موجود وسط الكتب اللي مع الجندي، فبياخده منه وما بيكونش مصدق نفسه. وبيتفاجأ علي لما بيفتح الكتاب وبيلاقي إيمي كاتباله رسالة وبتقوله فيها إن هي ما تعرفش إذا كان الشخص اللي اسمه سناب اللي موجود في الرواية طيب ولا شرير،
لكن كل اللي تعرفه إن هي بتحب شخص اسمه علي لأنه فعلا شخص طيب ومظلوم، وبتشكره عشان هو اللي مسجون عرفها معنى الحرية الحقيقية، وهتستناه عشان يقرأوا كل الروايات مع بعض. وبيخلص الفيلم. ولو عجبك الفيلم اعمل لنا لايك واشترك في القناة، ما تنساش تكتب لنا رأيك في الكومنتات.